السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عالم المنوعات ترحب بالجميع بكل زوارها الجدد والقدامى، ودائما مع أسهل وأبسط وأسرع الوصفات الصحية. غادي نشارك معكم اليوم إخواني أخواتي، غادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي هي تبارك الله ما شاء الله وصفة رائعة، بل أكثر من رائعة. كيف ما كتعرفوا هاد الوصفه هذه تتزامن مع هذا الجو البارد القارس، وكتصلح للناس اللي عندهم الحساسيه ديال الكحه، يعني السعال، وحتى الناس اللي عندهم ضيق التنفس يعني الضيقه الشديده. فقط بمكونين اثنين غادي نشارك معكم هذه الوصفه هذه. كيف ما كتشوفوا صراحه هذه كثير من الناس عياو من الادويه الكيماويه، عياو ما يتناولوا شتى الوصفات، حتى الاعشاب، وصفات الاعشاب، وبدون نتيجه. كاينه اللي كتنجح معاه نتيجه بالاعشاب، وكاينه اللي ما كتنجحش معاه. طبيعه الحال كل ذات وذاتها. اليوم غادي نشارك معكم حتى انا ايضا هاد الوصفه هذه، واكيد باذن الله غادي توافق الجميع. ولا يخفى عندنا المفعول ديال هاد المكونين. فقط غادي تحتاجوا المكون واحد فقط، اللي هو اللفت الموفي. كيف ما كتشوفوا هاد اللفت هذا واللفت المحفور. هو طبيعة الحال غنحتاجوا واحد فقط، كمية واحدة فقط، إما واحدة من اللفت الموفي أو لا واحدة من اللفت المحفور. يعني إلا ما كانتش كتوفروا على اللفت المحفور في الدار غادي تستغناو عليه وغادي ديروا اللفت الموفي، ولكن كنفضل اللفت المحفور لأن كيعطي واحد النتيجة فعالة 100%. وغادي نحتاجو الجوج كؤوس ديال الحليب ديال العنبه، هما اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفه. بطبيعه الحال انا غادي نطبق معكم الوصفه باللفت المحفور اللي الفوائد ديالو كثيره، المنافع ديالو كثيره بالنسبه للذات، وكنستعملوه في شتى الوصفات ديال الاكل، حتى بالنسبه للناس اللي كيطيبوا الفول اليابس، بالاحرى البصاره بالمعنى المغربي. اللي ما كيطيبهاش باللفت المحفور خاصو يطيبها باللفت المحفور ويذوق المذاق ديال البصاره كيفاش غيجي مع اللفت المحفور. طبيعه الحال ان شاء الله نطبق معكم هذه الوصفه ديال البصاره باللفت المحفور عما قريب باذن الله. هنا حكيت اللفت المحفور بهذه الطريقه، يعني ماشي بطريقه عشوائيه، لان غادي نغليه مع الحليب وغادي نصفيوه ان شاء الله بحول الله.
هنا غادي ناخدو الكسرونه ديالنا بطبيعه الحال، غادي نوضعو فيها 2 كؤوس ديال الحليب، وغادي نوضعو فيها اللفت المحفور اللي حكينا. غادي نوضعوها فوق النار تغلى اكثر من 3 المرات، اكثر من 3 مرات، يعني 4 5 حتى كتطلق هذيك اللفت المحفور اللي حكينا كيطلق في الحليب. من بعد كنخليوه حتى كيبرد شويه غير يدفى، كنصفيوه بالصفايه وكنشربوا كاس في الصباح قبل الفطور، وكاس في المساء قبل العشاء. صدقوني هاد الوصفه هذه جد رائعه للناس اللي كيعانيو من السعال الشديد، يعني الكحه، وطبيعه الحال من الناس اللي كيعانيو من الضيقه ديال التنفس، ضيقه التنفس، يعني الضيقه يعني المزمنه. وصفه بسيطه لا تتطلب مقادير كثيرة ولا تتطلب تكلفة كثيرة، ومنافعها كثيرة صراحة، يعني المنافع ديالها كثيرة. الناس اللي كيعانيو من المشكل دائما اللي كنقول من المشكل ديال الكحة وديال الضيقة، يعني الضيقة الشديدة، جربوا هذه الوصفة هذه وردوا ليا في الكومونتير. ودائما كنقول ما تنساوناش من التعاليق ديالكم، من البارطاج، ودائما في انتظار أبسط الوصفات. إلى اللقاء في وصفة أخرى إن شاء الله بحول الله.